السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. جلبت لكم اليوم موقع رائع جدا. هذا الموقع يمكنك من خلاله معرفة المحتوى وكذلك الهاشتاغ المنتشر في التيك توك وكذلك موقع إكس أو تويتر، كما هو معروف سابقا، في أي بلد أو مدينة في العالم. يعني الأشياء كما قلنا الهاشتاغ أو الترند الخاص بأي بلد. إن شاء الله في هذه الحلقة سوف أريكم كيف تقومون بالحصول على ذلك. إذا كان يهمكم الأمر فتابعوا معي الشرح. فكما نعلم دائما ما نتساءل عن المواضيع الشائعة، مثلا على إكس أو تويتر سابقا وكذلك تيك توك في البلدان الأخرى. فبالنسبة للموقع الذي سوف نشرحه يقوم ويظهر لك جميع الترندات المنتشرة في العالم من خلال كما قلنا الخدمة التي يقدمها هذا الموقع. فالموقع كما العادة سوف أضع لكم الرابط أسفل الفيديو. كل ما عليك فعله هو أن تقوم باتباع الخطوات التي سوف أقوم بشرحها. كما تلاحظون هذا هو الموقع. فالموقع فهو باللغة الإنجليزية على ما أظن. نقوم هنا باختيار، كما تلاحظون يعطيك هنا قليل من اللغات. ممكن هناك البرتغالية، الكورية وكذلك الصينية وعلى ما أعتقد، أو الجابونية، كذلك الإنجليزية. نحن سوف نتركها إنجليزية على سبيل المثال. بالنسبة للموقع فكما قلت يعطيك الهاشتاغ الأكثر انتشارا في العالم على تويتر وكذلك على التيك توك. كما تلاحظون تويتر ترند وكذلك هنا تيك توك ترند. على سبيل المثال نختار نحن تويتر ترند. بعد اختيار تويتر ترند سوف تلاحظ هنا يعطيك الهاشتاغات الأكثر رواجا. نفس الشيء إذا قمنا باختيار، مثلا هنا سوف تختار الكانتري أم أي البلد الخاص بك. على سبيل المثال نحن موروكو، سوف نقوم بمشاهدة الترند الأكثر انتشارا في المغرب. كما تلاحظون هذا هو الهاشتاغ الأكثر تداولا في المغرب. زياش كذلك هناك العديد من الأشياء المتداولة وكذلك الأكثر انتشارا كما تلاحظون. نفس الشيء بالنسبة لباقي الدول. مثلا على سبيل المثال نقوم بالبحث مثلا عن مثلا ألجيريا. على سبيل المثال نقوم بالبحث عن الهاشتاغ الأكثر انتشارا. لاحظوا معي هنا يعطيك بيس المصير. هناك العديد من الخيارات كما قلنا. فكما تلاحظون هنا يعطيك العديد من الكلمات المتداولة. نفس الشيء إذا قمنا باختيار مثلا إحدى الدول العربية الأخرى. مثلا سوف نقوم بالبحث عن مثلا دولة العراق على سبيل المثال. نشاهد الترند أو الكلمة الأكثر تداولا أو الهاشتاغ الأكثر تداولا في كما قلنا العراق. لاحظوا معي هنا تيك توك، كذلك فاضل الماركي، كذلك الخميس. هناك العديد من الأشياء التي يمكنك الحصول على ترند الخاص بالبلد. سوف نقوم بالبحث مثلا على بلد آخر من البلدان، مثلا تركيا. كما تلاحظون هنا يعطيك مجموعة من الهاشتاغات. كذلك زياش، فهو في المناسبة فهو قد قدم مباراة رائعة يوم أمس، لذلك فهو كما قلنا الكلمة الأكثر تداولا حاليا أو الأكثر انتشارا حاليا. فبالنسبة إذا قمنا مثلا سوف نتعرف على التيك توك. لاحظوا معي هنا الكلمات الأكثر تداولا. سوف تختار هنا البلد. يمكنك اختيار البلد التي مثلا الكلمة الأكثر تداول فيها. على سبيل المثال نقوم بالبحث عن مروكو. نحن من المغرب بطبيعة الحال. لاحظوا معي هنا الكلمة الأكثر بحثا ورواجا كما تلاحظون معي إخواني الكرام. كذلك بنفس الشيء بالنسبة للبلدان الأخرى. مثلا على سبيل المثال في مثلا قطر على سبيل المثال. كما تلاحظون يعطيك مجموعة من الكلمات الأكثر تداولا في التيك توك في مثلا العراق، كذلك إيجيبت. لاحظوا معي هنا الأكثر تداولا في مصر مانشستر يونايتد، كذلك بود تيك توك. هناك العديد أبو تريكة. مجموعة من الأشياء. كذلك يمكنك أن تقوم بالبحث مثلا دولة البرازيل.
الهاشتاغ الأكثر تداولا. لاحظوا معي أخواني الكرام، فالموقع كما قلت لكم رائع جدا. من خلاله يمكنك أن تقوم بالاعتماد. مثلا إذا كنت تقوم بإنشاء فيديوهات، يمكنك الاعتماد عن هذه الخاصية، يعني أن تقوم بأخذ هذه الكلمة المفتاحية وتستعين بها. أو حتى إن كنت تريد أن تقوم، يعني كنت تعمل على نشر الفيديوهات الترند المنتشرة، يمكنك أن تقوم أن تعتمد على هذا النيتش، فهو رائع جدا. فهو يجلب كما قلنا مشاهدات رائعة جدا، وخاصة في المحتويات التي كما قلنا تشاهد بكثرة مثل كرة القدم وكذلك المقالب أو غيرها. إلى هنا أكون قد انتهيت من هذه الحلقة. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا دائما دعمنا بالإعجاب بالفيديو وكذلك الاشتراك في القناة. شكرا لكم على المتابعة، إلى حلقات قادمة بحول الله.